السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا وين المدرب المنتخب الوطني الجزائري يضع المنتخب الجزائري في ورطة ويرفض اللعب مباراة ايران لهذه الاسباب. لعب لا ما تلعبش، راك رابح deux matchs. حنا ماذا بينا، انا كنت نقارن نلعب مع l'Uruguay ولا نلعب مع équipe كبيرة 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 كبيرة. انا دروك الله يجعل ان شاء الله بربي ايران يلعبوا لنا ب deuxième équipe كيما تنزانيا لعبوا لنا، كانوا مقرفين ماشي باغيين، ما بغاو يترينو، ما بغاو يراخروا. تنزانيا لعبوا لنا كانوا مقرفين، من نهار اللي داروا match مع النيجر ما بغاوش يترينو، واش كانوا مقرفين، ما كانوش باغيين يلعبوا كاع ضدنا. حنا دوك لازم نتبعوا هادو les équipes اللي يكونوا مقرفين، اللي ما يكونوا يجوا يلعبوا لنا ب deuxième troisième équipe. الله يجعل ايران تجي تلعب لنا ب troisième équipe. تما دروك كيما هذاك فريد معطاوي، خلاك بالك فريد معطاوي عندك حسابات مع الناس بصح ما تعرفش كاع الغاشيه. فريد معطاوي قال لهم الفوز امام تنزانيا اجل فرحه اعداء المنتخب الوطني. ما كاش اعداء، نتوما هما الاعداء. علاه نقول لكم نتوما الاعداء؟ نتوما اللي راكم تبانوا في التلفزيونات، وانتوما اللي راكم تهضروا، نتوما اللي بعتوا الاوهام للشعب كاع صامه ودمر، نتوما اللي بعتوا، نتوما اللي بعتوا، ما عطيتوش الحقيقة للشعب الجزائري. نتوما اللي بعتوا. انت كنت خازن تامي برد الدعوة لعبتها، جيت تهدر على قصابه. وين كنت انت بعد ال partie؟ normalement نهار ال partie في الليل كي لعبنا هذه ماشي لعب كاع. نهار في Coupe d'Afrique ها من هذا ماشي لعب كاع، ماشي لعب. لليوم ما راناش نلعبو مليح، لليوم ما راناش نلعبو مليح. الناس اللي تعرف بولا ما راناش نلعبو مليح. خلينا هذوك راهم يتنابعوا، هذوك يتنابعوا في القنوات تاعهم، هذوك من اجل المصلحة تاعهم فقط. انا بصح نهضر لك على البوله، نحوس الشهرة، الشهرة، الشهرة تديها العروسة، ما يديهاش الراجل. الراجل يبقى راجل، دخلك مليح في راسك. هضروا لكم انا نعشق l'équipe nationale خويا، نهضر لك باللي رانا كي والو، رانا كي والو، ماشي خطه هذا وكاع ماشي لعب هذا، كاع ماشي لعب. تلاقاو مع الصح يتجلدوك، تتلاقى بالصح تنجلد. كيما نهار ضربة تاع Côte d'Ivoire جلدونا. ارواحوا اروحوا، ما تسقموش روحكم 4 سنين، مشي ديتو Coupe d'Afrique ولا قعدتو تكسروا منا. ارواحوا جليد، روح ما التالي كاع هذه باش تكون في علمكم. وين كشفت مصادر موثوقة من داخل الاتحادية الجزائرية لكرة القدم يعني أن الناخب الوطني يرفض لعب مباراة ودية ضد إيران بسبب الملعب. وأوضحت مصادر أن المدرب بموافقة يعني موقفه رفض اللعب مباراة في نادي في الملعب القطر لعدم توفر يعني على التكييف، خاصة وأن درجة الحرارة في الدوحة حاليا بين 40 و 45 والرطوبة تفوق 90% في حدود 9 مساء، وهو توقيت اللعب مباراة ودية ضد إيران ومبرمجة يوم 12 جوان الحالي. حنا دروك حنا وين غادي نلعبو مليحة مليحة. روحوا لعبوا في ألاسكا، روحوا لعبوا في ألاسكا، روحوا انا تعرفوا نلعبوا في ألاسكا. تبعوا وين كاين برود، تبعوا وين كاين برود. انا على بالي بلي راهم يشوفوا مع السد، في الملعب تاع السد، بيشوفوا في الملعب تاع السد، بيشوفوا وانتم كل لعبتوا هنا في الجزائر، يا كل لعبتوا هنا في الجزائر، كل لعبتوا في السعودية، كل لعبتوا وانتم قطر. هذه قطر ما خرجتش علينا من نهار الاول. العب في قطر، تريني في قطر. الاتحادية الجزائرية ما ولاتش في دالي ابراهيم ولا في دالي دوحه، يعني ديتو كلش كلش لقطر. بصح ستيلا ما رحناش شاركنا coupe du monde، ما نشاركوش coupe du monde، ما نسوى والو. منتخب وطني ما يسوى zéro. كان هربان الغاشي راهم يتبعوا لقطة زوج، واحد يدير هاك، واحد يتريبلي، واحد يخبر، ايا يديروها في التيك توك ويديروا اغنية تاع اوليلا اوليلا، اي اوليلا اوليلا اولالا اولالا، هيا ها اولالا، لا اولالا لا اوليلا لا اوليمان لا اغيتي لا طع، كلش راح. ووصلت العناصر المنتخب الوطني امس الخميس، يعني يوم امس، الى العاصمة القطرية الدوحة لمواجهة منتخب ايراني في مباراة وديه مبرمجه يوم 12 جوان. يعني وكشفت مصادر موثوقة ان عناصر المنتخب الوطني وصلت الى المطار الدوحة في قطر، وانتظروا اللاعبون والطاقم الفني اكثر من نصف ساعة خارج المطار لعدم توفير حافلة تنقلهم الى الفندق. وأوضحت مصادر أن الناخب الوطني غضب بشدة بسبب ما حصل في المطار وسوء التسيير في الاتحادية الجزائرية لكرة القدم. أو أنت بغيتها، أو أنت بغيت، أو أنت بغيت، أو أنت بغيت، أو أنت بغيت، أو أنت العام اللي فات في أبريل تشوكرت، أو أنت بغيت. انت اش دخلك انت وخليت الغاشي جات تخدم انت عندك ال terrain تاعك وصايك، انت عندك ال terrain تاعك، او انت بغيت، انت ديت la carte، انت السلطة تعطيك كارت بيض هاك ياك عام اللي فات هاك ابريل 2021 هاك سي محمد، انت شادرت يعني بانت لك باللي كاش vote تاع رئاسي من القدام، انت تقول لهم ديروا الرئيس فلاني يقولوا فلاني، ولا تبان لك كيما هاك. وانا شا كنت نقول لك يا ود بلادي، ما تدخلش في امور لا تعنيك، انت تبقى مدرب اخطيك. لا، خاطر حنا جزائريين ونعرفوا صوالح، نعرفوا شوية، ما نعرفوش بزاف، ما نعرفش السياسة بصح نعرف شوية، ما ندخلش في امور لا تعنيني، خاطر غادي نولي غادي نهبل. على هذه نقول لك يا ودي دخلت في امور ما حقكش كاع تدخل فيهم، راك تشوف. خاطر نهار اللي قلعوا ورده، خلاو البوكي تاع الورد، خلاو انت قلت لهم خلوا لي ال groupe تاعي، surtout على ال manager امير لابدي وذاك كيسموه ذاك المكلف بالاعلام، المكلف بالاعلام 30 مليون، يقول له بات عند بات تكتب تا الصباح، يبات يكتب تا الصباح. يا ودي ما يديش حاجة بلا بيه. ها قول لهم يهضروا على الاخر، ها راه بوكر راه هدرها، قالوا مالكم شنو تهضروا علينا، وانا على من رانا نلعبوا، رانا نلعبوا حنا نلعبوا drapeau تاع الاخر تاع اسرائيل ولا drapeau تاع الجزائر. قالوا لهم مالكم ما تهضروا علينا، ما جايبين علينا tactique de jeu كي داير قدام انغولا كونغو ديمقراطية. يا ولي تاكتيك كي داير اللعب كي داير ابويا رجاله، tactique de jeu كي داير. ها l'entraîneur اللي يخدم يدور في البطولة ينقر بالعيادة، كمشي بوقره، طوغاي كمشي بوقره، شتي كمشي بوقره، عمورة كمشي بوقره. مالك مالك اودي، انت جيت شفت اللعابه قدامك، عاود عيطت لهم، قلعت بيهم، ديت بيهم coupe d'Afrique وقعدت بيهم تالي خرجنا بالحمام، تالي خرجت الغاشي من الحمام. انا والله ما نكذب عليك، انا نقول لك باللي نتايا اللي خرجنا من ال coupe du monde، واللي مشى عجباتو يدير 10 ويقرص. المدرب المنتخب الوطني الجزائري هو المتسبب الوحيد في اقصائنا من كاس العالم. كما نقولوا باللي هو مهندس تتويج النجمة الثانية، هو مهرس عدم الذهاب الى قطر. نقول كيف بلي هو منا ماشي هو. انا شوف كجزائري. نجي نكذب عليكم ونقول لكم قالوا له لعب الفلاني ودير فلاني ودير، ما كاش قائمة كي دايرها، نتوما كاع شاهدين عليه باللي هو يديرها، هو يدير الخطة، ما كاش اللي يدخل له، شخصية قوية وكلش. نتوما كنتو تهضروا، ماشي حنايا، ماشي حنايا. هو دار هذه الخطة، هو دار منا، هو دار منا، هو الافكار تاعو. داروا لنا اغنية تاع تشينا ناي تشينا ناي هانا ناي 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 ناي، روح راح لي راح اركب الفلوكه، هذه هي.